عمي فطك ادخل له برا. Aye. Great, you know the name of the peace and love and respect. زيد شوية خلوية اطلق القط. Is this love that I'm feeling now I jam it. سبحان الله يا لطيف انت اللي تعلم. Natural mystic concrete jungle could you be loved. والحمام اللي ربيته مشى عليا. يا خلوي. Aziz, Farid, Abd. Wow, elles sont 39e, wesh. Eh, eh, wallah, il va flipper. Vas-y, je peux être 139e, wesh. En plus, il a même pas vu mon compte Insta encore, wesh. J'en ai marre, voilà. Voilà, je sais même pas écrire une lettre, ouais. Mais vas-y, lui aussi, là, je peux pas lui envoyer un texto, wesh. Vas-y, bon, vas-y. J'ai dit, mon cher Belgou, il ne me reste plus beaucoup de feuilles, mais sache, ouais, je vais lui sortir un truc là, mais sache que tu es la lune de mes nuits qui éclaire mes rêves. Ah, voilà, sa race, il va kiffer sa race, wesh. كي تروح لي l'inspiration نكره كي تروح لي l'inspiration. بوك راك هنا الحمد لله ربي صبتك. راني مع la concentration ما déconcentre. نوض نوض déjà نوض من l'instrument نوض. يا ودي urgent ابو بكر راه تخلطت وما مشيتش تقول لها طفرت. هاي صح. ولي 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 هذه هي. وين راهي؟ اروح يا الاخرى. عاود واش قلت؟ عاود واش قلت؟ قلت لك راها تخلطت اروح شوفها ما تكون طفرتها. وليد عمي اول حاجة انا فاش تعجبني des fois وليد عمي c'est que عفسه انت ما على بالكش بها، c'est que انت des fois fort بلا ما على بالك. هو انا على بالي وانت اللي هذا من فوق تاع الاخر خويا. هيا صح قول شدنا شدنا شدنا. واش درنا؟ قال له واش درنا؟ انا لقيت les paroles ديالي صافي بلي دير واش حبيت. سرول روح صح راه تحتمت. راه تحتمت. واش قال لي؟ طفرت. عمي العر. OK هذا ال refrain بصح دوك لازم les points. Manque d'inspiration là, manque d'inspiration. مانيش مآمن باللي انتي اللي بيا. Non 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 امل non ما يعجبكش وما تحسي والو من جهته non. قلبي يحبس كي يشوفوك عينيا. ما تفهميش ما كان والو jamais ما حتكون حاجة. يا درا وإذا راكي حاسة بيا. آي زهري وينتا يتفكرني كاع ما دهش فيا انايا الدنيا هذيك واتني وغبنتني غبتهم كاع وخلتني انايا. اوه ورده راكي تهبلي اليوم. الله يسلمك. قولي لي ماشي انت شوية درتيش ريجيم عباك والله اذا درتي خرج عليك. امل من الاخر واش راكي حابة؟ والو حبيت برك نعرف اذا العشاء قريب يوجد جعت شوية. حطيت تشوفي زروديه، ياك مال في العشاء كي يوجد انا نعيط لكم. Non. صح. اني هنا نستنى لهنا في الصالون. وين يتفكرني كاع ما داهاش فيا انايا. ورده ورده نسحقك، انت عندك expérience، على بالي تقدري تعاونيني. امل ال plat اللي حبيتيه نعلمهولك. خليني نهضر دوك تفهمي. شوفي كي عجبك واحد وراكي حاسه بك بديتي تحبيه وراكي حابة تقوليها له، كيفاش تجيبيها له؟ يا عمري يا امل وليتي تحبيه خلاص يا عمري. لا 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 لا، وشنو انا؟ Non non non، راني نكتب voilà، راني نكتب article على الحب وحبيت نعرف هذا ما كان تقولي لي. Article. الحاجة الاولى حطي زروديه تشوفي. والحاجة الزوجة سهلة بزاف، شوفي تقدري تكسبيه بلا ما تقولي له بلي نحبك، فهمتي؟ شوفي دقيقة، زروديه فهمتها سهلة. شوفي نكسبو بلا ما نقولو نحبك، جاتني واعرة شوية. في l'article bien sûr، l'article مول l'article سهلة، جيبي لي اسم باباه واسم يماه. شوفي يا امل نعرف واحد طالب لو كان ما يجيش يعوق تحت الطاقة كي الكلب ما يسمونيش ورده. لا لا صح، كي وجد العشاء عيطي لي. Voilà, je te kiffe, ouais, je te kiffe, voilà, je te kiffe, mais vas-y, faut que je me barre, ouais. Faut que je retourne au terre-terre, ouais. C'est l'appel du 9-3, frère, faut que j'y retourne, ouais. Linda. والو والو. داك الزين داك الزين عمري. ليندا حبيت نسقسيك. انا واحد ما يسقسيني في هاد الدنيا، حتى يسقسيني. ليندا راني نهضر معاك. صح. شوفي كي عجبك واحد وكي تحسي بك بديتي تحبيه. انا ما عجبني حتى واحد. وش بيك حبيتي ديري المشاكل مع بالقاسم؟ سكتي شفتي دوك يسمعك déjà راهو في الطواليت. Imaginez بالقاسم على بالوش بليك تحبيه، كيفاش تجيبيها له؟ كيفاش تقوليها له؟ تسمى انا ما يعجبني حتى واحد وانت راكي تقسيني، تسمى انت اللي يعجبك هذا الواحد. يا عمري شحال فرحت لك يا عمري يا عمري، شحال فرحت لك يا عمري. قعدي في راسك خلاص خلاص خلاص. صح يا عمري، شغل انت قلبك حاجة ما تحسيش. صح كي حبيتي شغل شوكيتيني انا. وشنو؟ لا لا والو والو والو، مليحة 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 هايلة. Alors alors انت احكي لي شكون هذا؟ نعرفو ما نعرفوش، شباب كيما بالقاسم ما يشبه والو كيما بالقاسم. معليش جاوبيني قبل على la question. اللي هي؟ اللي هي واش؟ La question. يا ربي كون معايا، يا ربي يا ربي كون معايا. قلت لك بصح اصبري اصبري عمرك مازالني مانيش امنه. شكون هذا؟ ليندا حبسي دوكا. قلت لك كي عجبك واحد وراكي حابة تقولي له، كيفاش تقوليها له؟ بصح سهلة. وش بيك يا كام توحيشه؟ سهلة دوك نقول لك. اسمع بلا ما طيحين قيمتك. بالقاسم شا كاين ثاني شخصك؟ نحبك. ها روحي وسعيني لاصقه فيا كي العلقة. شحال حلو حلو حلو. تسمى هادي بلا ما طيحين قيمتك. معناتها طيحين قيمتك انت خلات. ما خلات ما والو، نتوما برك تكبروا فيها. شوفي مليحة. بالقاسم شا كاين ثاني؟ نموت عليك انا، نموت عليك. حلوة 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 ما شاء الله عليك. ما تتشوكيش، هو برك ما يحبش كي نقولها له زوج خطرات على ضربه، منرفي مسكين. او كود عمي راني فايق. واش كاين واش كاين واش كاين؟ والله فقت لك. واش فقت لي؟ طب مع من طحته؟ اي ما عجبكش عشان تا ورده خفت تقول الهول راك كيما ناس راه ما عجبني اياه. والله غير وليد عمي انت قلت لك تحيرني. هاك شو نسقسيك. ريح ريح تما. شوف زعما تعجبك وحده. هو انا كي تعجبني وحده ما فيهاش زعما، وانا sérieux ولا عجيبة direct. يريح معايا هنا يا اخو. نقولوا par exemple عندك les sentiments يا سيدي، عندك les sentiments حبيت تكسبريمي لها les sentiments ديالك. ندير لها؟ تكسبريمي لها يعني تخرج الاحساس ديالك تقولوا لها. او كون ولد عمي ما راكش مليح، هم انا كرهت كلامه في المساول. او اسمع الغرام صعيبة ويطيح السلاطه عندك كيما الناس. ولا ما كاينش حاجة سهلة كيما déclaration d'amour ديك هذه. وليندا نحبك. يا محينك سهلة c'est bon. اخسر عليك شفت بعينك تكذبني. Heureusement t'es là, wesh. Je t'ai écrit une lettre. ولا جابها ال facteur وكنت تريسيتي غير طيح السي حميده. Mais vas-y, n'importe quoi, ouais. Je t'ai écrit une lettre pour t'exprimer. شديري لي؟ T'exprimer, mais te dire, quoi. Toute la souffrance, quoi, que j'ai. وما ديري sous-titrage او كلمة ما قبضتهاش. Bon, vas-y, j'ai compris. Tu sais, de toute façon, normalement, tu dois la lire, tu vois. Mais je sais que tu vas rien comprendre, donc je vais te la lire, voilà. Vas-y, Bob, même moi, un truc un peu triste et tout, style comme dans les films, là, comme ils font dans les films. ولي هاي تبكي كش واحد مما في الهوا. Non, mais vas-y, attends. Mon bel goût. واش mon sombrero؟ Sérieux؟ Ah, voilà. إيه صبرنا صبرنا بيتي هذيك بيتي الخرجه منها. Mon sombrero. او نحبك. او شفت كلمة نحبك عندها double sens، كيما قادرة تلصق بها وحدة ثماك منك ما يزغدا، كيما قادرة تلكيدي بها وحدة.